في الفيديو نكملو الانترودكسيون ديال لي سيمي كوندكتور. اذا غادي نشوفو في هذا الفيديو لا لوا داكسيون دو ماس. بالنسبة pour les semi-conducteurs extrinsèques, le nombre des électrons libres est égal au nombre des trous, ou qu'on a brûlé petit n est égal à petit p est égal à ni, tel que n ou la concentration des électrons في le semi-conducteur extrinsèque, ou p est la concentration ديال les électrons la concentration des trous في le conducteur extrinsèque, و ni هو كتساوي ni هي la concentration ديال les porteurs de charge، هي la concentration ديال les porteurs de charge كنعبروا عليها ب ni، اي كتعبر على الكوندكتور اكسترينسيك. شنو كتقول هذه؟ بان بالنسبه لي كوندكتور اكسترينسيك يعني لو نومبر ديال لي زيليكترون لي نومبر ديال لي زيليكترون غيكون يعني فورسيمون غيكون كيساوي لو نومبر دي ترو، باسكو اي الكترون كينتقل مثلا فاش كنرفعوا لا تمبيراتور. قلنا لا اكسترينسيك شنو هو؟ شنو لا كوندكتيفيتي ديالو كتنتج عن شنو؟ كتنتج عن اننا مثلا كنرفعوا لا تمبيراتور. فاش كنرفعوا لا تمبيراتور لي زيليكترون كينتقلوا من لا كوش دو فالونس لا كوش دو كوندكسيون، وبالتالي كيخليو موراهم دي ترو، كيخليو موراهم دي ترو. مي لي زيليكترون كيبقاو في السيمي كوندكتور، ما كينتقلوا حتى شي بلاصه، مي فاش كينتقلوا كيخليو موراهم دي ترو. وهاد الانتقال ديال لي زيليكترون السبب ديالو شنو هو لا تمبيراتور، لينيرجي. فبالتالي اي الكترون كينتقل كيعطينا اون كونسونطراسيون ان اللي هي كتساوي n هي le nombre ديال les électrons sur le nombre total ديال les porteurs de charge, soit les positifs soit les négatifs, ou p هي le nombre ديال les trous sur le nombre total ديال les porteurs de charge, soit négatifs soit positifs. يعني ان لو نومبر ديال اي الكترون تنتقل تيخلي مورا ترو، ولو نومبر ديال لي ترو اللي كيبقاو كيكونوا كيساويو لو نومبر ديال الالكترون اللي انتقلوا. هذا هو اللي تيقول ان لا كونسونطراسيون ديال لي زيليكترون، لا كونسونطراسيون ديال لي زيليكترون كتساوي لا كونسونطراسيون ديال لي بورتور دو شارج بوزيتيف كتساوي ان اي اللي هي لا كونسونطراسيون اون جينيرال لا كونسونطراسيون دي بورتور دو شارج دون ان سيمي كوندكتور اكسترينسيك اللي كنعبروا عليها ب ان اي. بالنسبة فاش مثلا كندوبيو pour un conducteur de type N, un conducteur de type N c'est un conducteur extrinsèque dopé par un atome lié pentavalent, c'est-à-dire كدير 5 liaisons covalentes ويعني كيبقى لنا واحد l'électron اللي هو libre. Le nombre des électrons libres augmente, c'est-à-dire n augmente. يعني فاش اننا كنزيدو كندوبيو واحد الكوندكتور le nombre la concentration des électrons augmente. هذه باينه، la concentration des électrons augmente ou le nombre des électrons augmente, c'est-à-dire la concentration des électrons augmente. C'est très facile. La même chose pour un conducteur de type P, le nombre des trous augmente, c'est-à-dire la concentration des trous augmente. Le conducteur de type P c'est la même chose, c'est un conducteur extrinsèque dopé par un atome lié trivalent بحال البور مثلا. دونك فاش كندوبيو ان اتوم دو بور كيؤدي هذا الدوباج كرياسيون ديال واحد الترو اون بلس، كرياسيون ديال واحد الترو اون بلس. هاد الترو اون بلس كتأدي ان لو نومبر دي ترو اوغمونت، بالتالي لا كونسونطراسيون دي ترو اوغمونت. دونك دابا غنشوفو لا لوا داكسيون دو ماس اللي هو لو بوت ديال هاد الفيديو هذا. Dans un température est égale à constante, c'est-à-dire dans l'équilibre de température, ou le fait que le système on a un équilibre de température. Le produit de n, c'est quoi? N c'est la concentration des électrons. هذا بالنسبة لشنو؟ بالنسبة un conducteur اللي هو بالنسبة un semi-conducteur اللي هو extrinsèque.
C'est un semi-conducteur extrinsèque dans une température égale à constant. Le produit des porteurs de charge en général, soit un conducteur extrinsèque, soit un conducteur intrinsèque. Dans une température constante, le produit de N il y a la concentration des électrons, et P il y a la concentration des trous, est égal au carré de la concentration intrinsèque des porteurs de charge. يعني أن N fois P toujours كيساوي N au carré, كيساوي واحد le constant au carré, وهاد la constant هذه هي la concentration intrinsèque des porteurs de charge. وهاد N هذه كتكون بيان ديتيرميني، يعني بالنسبه لكل مثلا السيليسيوم عنده واحد ان اي خاصه به، والجرمانيوم مثلا عنده واحد ان اي خاصه به. سي اون كونستون اللي كتكون معروفه بالنسبه لكل سيمي كوندكتور. وبالتالي ان توجور هاد لا لوا تيقول لك ان توجور لو نومبر ديال لي في لا تمبيراتور كونستون، لو نومبر ديال لي زيليكترون فوا لو نومبر ديال لي ترو كيساوي توجور لواحد الكونستون كاري، وهاد الكونستون كنسميوها ان اي اللي هي لو نومبر دي بورتور دو شارج انترانسيك. وكتكون هاد ان اي هادي معروفه بالنسبه لشاك سيمي كوندكتور، سوا سيليسيوم سوا جيرمانيوم سوا اني يعني اي سيمي كوندكتور كتكون هاد ان اي معروفه. Merci pour votre attention. À prochaine vidéo, Inch'Allah.